عسلامة، معاكم مروة ترايف. اسمعوني، هذيتي اول séance، اول séquence، اما باش ننقد شوية خاطر الوضع في تونس ما يعجبش. بصراحة انا على الطروف نتاعي، الطروف معناتها حقيقه، باش نترجم لكم عربي وفرنسي وتونسي واللي تحبوا نحكي معاكم، المهم فهموني. اسمعني انت يا شاسمك يا مرام بن ميمي، non مش مرام بن ميمي، نغلط فيكم كفر ما كفرتوا، هبلتوني راكم، خلولي بلاصة معاكم الزح. اسمعني، انا star مش لاقيه قيمتي في تونس، شنيا الحاله؟ ما نشدوش معاكم كرسي، حاجتي بالكرسي كيفكم، تشردت في جرتكم. نحكي لك حكاية يا سيفلا، انت سيو كنا كمرا يجيني قابلني في الدورة يا مرام بن عزيزة. اسمعني، هبلتهم رجال برشورية بداين وعسل، اما خشمك ما يعجبنيش، عمل opération رجعوا مستوي مش خير. نقول لك حكاية، حاب نقول لك كلمة حق، نقول لك حاجة. وزير الثقافة نتاع تونس، انا ممثلة كبيرة وما ينجمني حتى حد، نقولها لك، انا كي نخرج نكزيستي عادي، راه الميديا كلها في ذمتي، وكيما نحب انت تكنبس واي كيس تحب تهبط وهاني نهديهولك. نقول لك حاجة، حطينا بوكيس زاده بيا روحي. اسمعني عايشك اختي، خليلي بلاصة معاك، المرة فيتي حكيت بالسياسة، المرة الجاية راك تشوف. مع تحية مروه، برا لوج على اللقب.